Bon, سلام حباباتي حبابي، j'espère que vous allez bien. Bon, normalement راح ندير الخفيف اليوم دونيتو. Bon, ما درتش، des fois نديرو tout à l'heure. Entre-temps بعثت لي واحد اني سلام، بعثت لي واحد سفيان. Bon, نهضرو شويه. Entre-temps بعثت لي واحد الطفليتو ولا تحاول فيا. سليم سلام مارت، قالت لي s'il te plaît si تعرفي حاجه، à chaque fois يجيو الخطاب يخطبوني donc يبطلوا، ما عرفتش علاه. Une fois يدخلوا للدار يتفاهموا معاه، من غدوه ما بقاوش يعيطوا لهم. Je sais pas، قالت لي عندي سحور ولا عندي عين ولا je sais pas quoi. Bon, كان كيما قلت لكم جده ربي يرحمها قبل ما تموت، donc مسحت لي يدها في يدي، donc je sais faire plein de choses. Bon, حتقولوا سحور وما نعرفش هو. Écoutez, سحور ça existe. انا je suis pas là باش نسحر ولا quoi que ce soit، mais نفسخ نعطي des idées للبنات باش يزوزوا، même للدراري تانك باش يفسخوا، pourquoi pas. مادام السحور هذا ça existe وحنا عم به ça existe، والجبانات معمرين هنا بالتصاوير وبالكارنات وبالشي هذاك الكل عم بالنا به ça existe. Donc si je peux نعاون الدراري ونعاون بناتي tout، pourquoi pas. Voilà, سمحوا لي نشعل الضوء، نسيت باش نشعل الضوء. Donc واحد par exemple عنده commerce ما يمشيلوش، وكيما شفنا ça fait pas longtemps. سمحوا لي parce que عندي problème هنايا. Je sais pas qu'est-ce qui s'est passé. Voilà. راني مبرص، راني كنت من قبيلات قاعده ندير في les tiroirs، كنت ندير في les tiroirs. Donc زدت طيشت ديك الحوايج من les tiroirs et tout ça. Donc حنايا بلا ما نكذبوا على رواحنا، بلا نقولوا عيب، بلا نقولوا حرام، parce que حرمت عيشتنا من الحرام اللي قاعدين يديروا فيها الكفار هذوما d'abord. Donc eh ben بناتي ولادي، pourquoi ما نعتلمش حوايج باش يسهل لهم ربي. حنا شفنا ça fait pas longtemps، شفنا يا اخي شفتوها كل دزيريين كل شفتوها، هذيك la vidéo تاع المراه هذيك اللي قاعده تسيح في واحد الماء، واحد الراجل، زهره سلام حبيبه ويليام سلام، واحد الراجل عنده واحد ال commerce ودارت له مشاكل بزاف، قال لك الله يستر ولدي مات ودار accident طوموبيل، وشافت عنده بازار بزاف مليح et tout ça، طيشت له même قدام الباب تاعو. Après لقاوها في Alger، كي حكموها في Alger، شافوا سحراتو وطيشوا في الماء قدام الباب تاعو وداك السحور وكلش، وكان حكموها قاعده تقول الله اكبر الله اكبر. واش من الله اكبر هذه تسحري وتقولي الله اكبر؟ Moi انا مانيش قاعده نعطيك في السحور، قاعده نعطيك في حوايج باش يسالك ربي c'est tout. ودرك تشوفوا قاعد عنده commerce يعني ما يتمشاش، يعني هذا اللي احنا عطيتكم الوصفه هذه، يعني العين السحر، ونقول لكم كلش، يعني هو كلش كاين سبب، يعني وربي هو يعني كلش، يعني خاص تكون النيه c'est tout، اللي ما عندوش نيه ça marche pas. Voilà هذا الشيء اللي حنقول لكم. Donc نبداو. بسم الله، سمحوا لي ما شفت والو. Donc ندير لكم في هذه او في تخشوا في الدار عندي سخانه بزاف، يعني ندير لكم في هذه تاع البلاستيك c'est tout. Bon نهبط لكم شويه باش تشوفوا. Voilà comme ça c'est bien. نديرو في هذه c'est tout, c'est pas grave باش نعطيكم plus البنات. Bon نجيب une fourchette. شوفوا البنات هديه والدراريه ما مليحه، ما الحوانت اللي عندهم des commerces ما يتمشاوش. عن بالكم العين الحسد، عن بالك حنا العرب، عن بالك عندنا فينا كلش حنايا، غير c'est pas la peine نكذبوا على بعضنا. Donc تحطوا وحده تاع خميره كيما هيك، خميره تاع الخبز. Voilà خميره تاع الخبز. Voilà نحطها. Bon انا دايرتها في البلاستيك هذا c'est tout، نتوما ديروه فيها تحبوا. Donc après البنات، هنا في فرنسا تقول لك وين l'alcool. شوفوا، كاين l'alcool هذا تاع vinaigrette alcool ولا يعني هذا، moi j'utilise pour ménage، mais تقدري ديري هذا ولا ديري هذا. هذا ندير به les salades انا تاع العربيتو، هذا نحب هذا، نخدم به هذا انايا. Voilà، donc qu'est-ce que tu veux، ديري هذا ولا هذا، كيف كيف، ما كاش مشكل. Voilà، باش نبداو هذا، donc ديري فيها شوية ماء. سمعت الماء سخون يهضر، c'est pas obligé تحطي فيها الماء سخون، انا حبيتها باش تطلع tout de suite، c'est pour ça درت الماء سخون. Voilà هكا شتو شويه، واحد ديري كاس تاع ماء. Voilà، سمحوا لي. Bon، ذوبي هذيك الخميره juste une fourchette. كيعود الماء سخون يذوب tout de suite، الماء بارد tu galères un peu mais تذوب. C'est pour ça انا خليت الماء سخون يسيح. Voilà، دابت، تزيدي 2 cuillères ولا 3 cuillères تاع الخل. Bon، ندير هكا عيني ميزاني انا، c'est tout. Donc voilà، حركي هكا. Bon، نفهمكم حاجه. تعرفوا صورة السفات؟ صورة السفات تلقاوها juste. وشنو هذا؟ En fait c'est pour تنحي السحر، تنحي العين، التعطيل. واحد عنده commerce ما حبش يتمشالو، وحده حب تتزوج، واحد حب يزوج، يعني مليحة لكلش. Voilà، donc voilà، شوفوا صورة السفات، ديروها juste في ال portable، c'est tout، بلا ما تقراوها، تلقاوها في ال portable. السفات، صورة السفات، je sais pas combien ça dure. تحطوها في الدار، ديروها بصوت. Donc شوفوا كيف ديروا. شوف، donc انا كملت كلشي هنايا. شوف، تحكموا juste comme ça، ها شوفوا هيك، ها كيما نقولوا في الدار كاملة هيك، ترشوا الدار شوية هيك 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 هيك. Voilà، c'est tout. باش نفهمكم، خاصكم ديروها كيما هيك. وين ال torchon؟ نخلط بالك انا مازالت ما كملتش، انا قاعدة غير نطيب. شوف، poubelle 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 poubelle، قاعدة غير نطيب. Quand il y a trop d'affaires، c'est pas la peine. نشعل l'encens هذا. انا نحب ديما كي نخدم حاجة نشعل l'encens. Bah l'encens bien sûr تعرفوه، je sais pas واش تعيطولو. انا نحطو ديما في البطاطا باش يشعل. ديما كي نحب نخدم نشعل هذا. Après اللي عنده يدير، اللي ما عندوش ما يدير. De toute façon كاين partout هذا l'encens. Voilà، bon، هادوما هذا الخليط تحكموا ترشوا به الدار كامله، تخرجوا حتى قدام العتبة برا وترشوا، parce que امي يسيحوكم قدام العتبه. انا قدام مرة نلقى قدام العتبة تاعي، داروا لي حتى قدام ال passe تاع la porte، la poignée de la porte، داروا لي فيها même la serrure هذيك، حشاو لي فيها واحد الشيء هذيك المرة حتى بزاف نحيدوتو. Bon، هما ils sont comme ça وما تقدروش تبدلوا الناس. كاينين الناس malades mentales يخسروا في الدراهم تاعهم باش يديروا le mal للناس gratuitement comme ça. Des fois ما تعرفهمش، des fois juste les voisins تاعكم غايرين منكم comme ça، c'est tout. والله واحد عنده حانوت حداك يشوفك تخدم مليح، donc دارت له في البال تاعو، خدمت له في الراس تاعو، يروح يعني يسحب، normal، ما عندوش مشكل هو. Voilà، une fois ديروا هادي والصورة صافات قاعدة تخدم، donc تحكموا، نديرها كيما les grands-mères انايا. Bye, bientôt. تعرفوا الرند هذا، الرند ورقة سيدنا موسى، ورقة سيدنا موسى اللي تكون مشيحة، نشريه مشيح كيما هاك. Bon انا هو شوية مهرس، mais bon c'est pas problème. نبدا وحدة. مش مهرسة، voilà. انا جايبه لكم des recettes بزاف، اللي حاب يهضر يهضر، انا روحو ما يهمنيش، لا علاقة. Si ربي دار لي حاجة نعرف نعطيها للناس pour aider les gens, pourquoi pas, je m'en fous ce qu'ils disent les gens. Bon, le feu il est où, le briquet. شوفوا تجيو قدام العتبة تاع الدار، يعني برا، فهمتوا كيما نقولوا الباب تاع برا هذا هو. تجيو نتوما توقفوا هيك في العتبة، توقفوا في العتبة تاع برا، فهمتوا هكا، يعني تحلوا الباب وتوقفوا في العتبة تاع برا. تسمعوني نضت بالياس تاع فرنسا باش تسمعوني، نضت بالياس سمعوني parce que فيضوا لي قلبي السحارين هذو. Bon كل عطلة فيها خير، خلينا نضحكوا، ما بينا نضحكوا. طاح ولا لا. Bon تشعلوهم، هو juste تشعلوهم، ديروا هكا، هو مش حيشعلوا لكم vraiment، هما تبداو التشعيله تاعهم juste في العتبة c'est tout. Après كيما انا عندي كيما نقولوا انا عندي تاع les crêpes et tout, j'utilise pas, je m'en fous. Voilà نديرها comme ça ونحطها فوق الغاز ونخليها تشعل. Et même temps الصورة تاع الصفات راهي شاعله تانك، فهمتوا؟ راه القران يعني خدمة هادية، يعني اي بالقران تاع ربي، فهمتوا؟ مش يعني نخدموا مع الجنون ou quoi que ce soit. La preuve يعني شعلت ال cendre et tout pour الملائكات وكلش. Voilà هذه هي كانت la recette تاع اليوم. راني جايبه لكم des recettes بزاف، des recettes بزاف بزاف ان شاء الله. Voilà ومرحبا بكم الكل ان شاء الله، ناس الجزائر، ناس المغرب، ناس تونس، وكاع كاع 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 les étrangers. والله ça m'a fait plaisir et vraiment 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 merci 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 beaucoup. نحبكم نحبكم نموت عليكم pour les commentaires اللي قاعدين تخليو للبنات والدراري، c'est très gentil et ça يطلع لي vraiment، يطلع لي ال moral et ça me donne envie de نخدم معاكم، ويعني نفتح لكم قلبي plus، ويعني ونهضر لكم plus، ونعطي لكم حوايج plus على الدنيا، على الشيء اللي تعلمته في الدنيا دي. Pourquoi pas ن partager معاكم، pourquoi pas نزوج واحد، pourquoi pas نزوج وحده، pourquoi pas نوقف مع واحد. Et je suis d'accord toujours مع قلت لكم كي ديروا مشروع et tout sur YouTube et tout ندير لكم la pub gratuite، ما كاين حتى مشكل. Toujours قلت لكم يعني نعاونكم بالشيء اللي قدرت عليه، باش نعاونكم بالدراهم je peux pas نعاونكم بالدراهم parce que انا قدي قد كيما نقولوا قد زيت قد كيف نقولها تاع المثل تاع بكري، قد دقيق قد زيت. Voilà يعني قدي قد ولادي قد جهدي. Voilà انا كي نعود عندي دراهم ولا حاجة ناكلهم اليوم، نلبسهم مع ولادي كلش نتفحفح. Mais باش نقول لك انا غدوه باش نخبي الغدوه ولا عندي في ال compte ولا حاجة، هذيك انا العقلية هذيك ما عنديش. انا عايشه اليوم، غدوه يجيب ربي c'est tout. Voilà وكاينين واحد يقول لك on croit pas السحر et tout ça. انا صراو لي حوايج بزاف ودخلت السبيطار. انا واحد المرة جيت من المغرب، انا كي نقول المغرب سمحوني خاوتي المغاربة، انا كنت مزوجه مع مغربي c'est tout، وهذيك la famille تاعو يعني مش ملاح، وانا امو هي اللي دارت لي c'est tout، ما كان حتى واحد، امو هو c'est tout، ما كان حتى واحد اخر. المهم la preuve هما قاعدين ياكلوا في المسمن، وانا كي جيت باش ناكل بنتها حتاكل بالمسمن في الصحن هذا، قلت لها non non خليو لها الصحن تاعها هي وحدها. Voilà donc ضربت بنتها على يدها باش ما تاكلش الصحن هذا، كليت انا فيه وحدي. وواحد المرة حشاكم كنت في التواليت وجايبت لي واحد الكانون، انا خرجت من التواليت غير دخلت وخرجت جابت لي كانون déjà شاعل وفيه البخور وما نعرفش هو. قلت لها pourquoi؟ قالت لي pour العين. ماشي من عين، قولي لي d'abord est-ce que انا نمشي هذا ولا لا. المهم ما علينا، انا كي جيت الدم كوتشيني. سلام حبيبي، واش حطيتي؟ ابا شوفي حبيبه، حطيت الخميره، اي عندي نبعث لك خميره تاع الخبز، وحطيت الماء كاس تاع ماء، وحطيت 3 cuillères تاع الخل، 3 cuillères تاع الخل. après ترشيه في الدار وتخليهم ساعه، تخليهم ساعه. après تحكمي الكراطه هذيك تكرطيها ومن بعد تسيقي normal الدار تاعك. après اي عندي شطوبه سرق ورقة سيدنا موسى، تحكمي ثلاثة وتشعليهم في الباب تاع العتبة تاع الدخلة، ومن بعد تحطيه في المقله وتبخري بهم وتحطي صورة السفات même temps انتي تخدمي في هذا الشيء وتحطي صورة السفات. انا مشاهده العنبر ياسمين. bon قلت لكم et après فمي صغلوه من الماكله، فمي ولا يتقشر وحده، هذا الفم تاعي هذا ولا يتقشر وحده ولا يسيح بالدم. الماء يا عجبه يا ربي، الماء ما نقدرش يجيني صعيب باش نشربه، الدم يسيح من الفم تاعي. زوغا on peut mettre la levure chimique؟ Non non حبيبه، ديري تاع الخبز، ديري تاع الخبز حبيبه، راك تلقاها في la boulangerie. انت حابة تعملي ce soir؟ Non non c'est pas bon تاع الخبز. donc كي رحت la clinique donc داروا لي tuyau هذيك بالكاميرا تعرفوا voilà. donc في l'estomac تاعي لقاو des bactéries. منين راح يجيوني les bactéries في l'estomac تاعي كون ما كليتش حاجة؟ parce que اكبر سحور اللي طيحت العبد. وشوفوا ناس انا باه غلبوني الناس هذوما، فهمتوا؟ السحر كيما نقولوا تاع التطياش تاع الباب هاو il fait des choses تاع الجبانه، il fait des choses ما نقولش non، بصح تاع الماكله c'est dur باش يتنحيوه، وما تنحيوه تبقى فيك des séquelles، tu gardes des séquelles. Comment tu gardes des séquelles؟ كيما انا des bactéries في l'estomac تاعي، ال corps تاعك يولي يتفاتيغا، fatigué ال corps تاعك، parce que ال corps تاعك فيه السم مسموم، parce que هذاك الشيء هذاك يولي خامج، هذاك الشيء اللي تاكلوه هذوك يولي لك غير مرض، c'est tout. كاينه وحده تسحر راجلها، moi je suis pas d'accord pour ça، تاكلو الرجال تاكلو حاجه، je suis pas d'accord، parce que كاين سحور مسحور، كاين تبخرون، كاينين قدام حاجة وحاجه، نعلمك من نعلمك حتى مشكل، بصح التوكل non، التوكل حرام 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 حرام. السحر الاسود هذوك غير ما ندوروش بيه، parce que كاين حوايج بزاف يمشيو، c'est pas la peine توكلو قدام وحده راجلها كيما نقولوا توكلو. après oui راجلي oui يحكي فيه شي وعند من الدار ما يخرجش، او مش عاد من الدار ما يخرجش، او مش السحور تاعك اللي يحكم فيها، او ال bordel هذاك اللي وكلتيهولو، داك السم هذاك القاسي هذاك اللي دق تقول راجل عاد مريض عاد من الفراش تاعو ما يتحركش. ها هو المشكل وين هو. Donc de rien زوغا. Donc voilà، انا نقول لكم كاينه واحد الحكاية صارت vraiment هادية. كاينه واحد المراة مسكينه كانت عندها واحد الخدامة sentait pas bien، الراجل تاعها تزوجت ça fait pas longtemps، après دار عليها ولا الدراهم ما يعطيهاش، alors كي كان فحفحها كان ما نقولكمش كيف دايرة لها. Donc جارتها غارت منها، واش دارت؟ هي عندها واحد الخدامة كيما enfin واحدة تعاونها، ما نقولوش خدامه، كيما نقولوا انا دوك عندي واحد المراة، c'est vrai انا ما نقدرش يعني je lave par terre tout ça par rapport mon dos، donc une fois par mois تجي في الشهر تعاوني ونخلصها 10 euros l'heure et tout، كي plein de gens دايرينها انا في فرنسا même في البلاد et tout ça. Bon هادي صارت في البلاد، donc تجي مرة في الشهر et tout تعاونها في الدار هذيك. Donc هذيك الاخرى هذيك جارتها سحرت لها وقالت لها شوفي روحي هذا السحور هذا حطي لها في ال matelas تاعها تاع الفراش تاعها، voilà. Donc الراجل تاعها دار عليها. ولا ما عطاش الدراهم ولا ما عملوش بها ولا كلش. donc هي مسكينه كيف ولات تدير؟ ولات تروح، هي تعرف تطرز، ولات تروح تجيب الجلال تاع الناس ناظر وتطرزهم وتدي عند الناس، يعني في السوق وكلش، وتجيب هذوك الدراهمات. après خافت من راجلها يفيق بالدراهم هذيك اللي عندها. donc هي حلت ال matelas باش تخبي دراهم. شوف يعني ربي كي حب يدير السبب، حبت تخبي دراهم هذوك في ال matelas، تما وين لقات السحور هذاك. يعني كي جات هي يعني قاعدة تفكر تفكر تفكر، قالت انا واحد ما يدخل لي في الدار تاعي، je suis toujours à la maison، comment ça se fait؟ يعني منين يجيني الشيء هذا؟ راجل باش شحال يدير لي سحور، c'est impossible، c'est un homme، c'est impossible. Y a des hommes يسحروا، ما تقولوش ما كانش، y en a des hommes يسحروا. ما علينا، ما نقولش كل mais انا parce que انا تكشفت بعيني الشيء هذايا. donc عيطوا الخدامة هذيك، شكوا فيها، عيطت لمها، حكموها في الدار، قال لها voilà، قالت لهم خاطي انا، خاطي انا. et après حكموها، ضربوها مليح، قررت لها، قالت لهم فلانه هذه جارتكم عطاتني الدراهم وقالت لي هاكي ديري هذا، ونهار تشوفيه ça va هي وراجلها ارواحي قولي لي ونزيد نعطيك الدراهم وزيدي ديري من حاجة اخرى تاني. قلت لها مالا ما تقولي لها والو، ما تقولهاش ضربتك ولا حاجه. بعد قلت لها سمحي لي، هاكي دراهم بصح ما تقولي والو. voilà، هذه جارتها، c'est tout، parce que شافتها راجلها il est bien avec elle. donc qu'est-ce que ça fait la famille ولا les copines هذوك تاعكم ولا حوايج بزاف، les copines فيهم وفيهم يا ناس، او يعينكم ميزانكم، كاين اللي يبغيكم الخير وكاين اللي يبغيكم الشر، فهمتوا؟ مش كيف كيف الناس كل، فينا المليح وفينا اللي مش مليح، يعني في النساء وفي الرجالة وفي كلش وفي كل دولة كيفها المليح وفيها اللي مش مليح. bon والله العائلة تاعنا يعني كبار et tout، les fans تاعي ما شاء الله. كونتاكتتني واحدة من البرتغال، قالت لي انا نتبع فيك، والله عن بالي بلي الناس يتبعوني من المان، اسبانيا، جنيف، بلجيك، بروكسل، tout ça، دبي، mais والله ما عن باليش برتغال، ما عن باليش. en tout cas مرحبا بناس البرتغال، les Portugais مرحبا بكم. en tout cas les Portugais هما كانوا à mon avis c'est étrangère، بنات بلادنا ولا المغرب العربي ولا المغربية ولا تونسية ولا حاجة ولا جزائرية قالت تبع فيا، ما قالتليش. مرحبا بك اختي ومرحبا بناس البرتغال. de toute façon la Portugais كانت حاكمه الجزائر، ça fait des siècles ça، avant التركي tout ça. oui حبيبه زغاوي، c'est la jalousie، ça sent trop bon، c'est الياسمين. البارح شريت واحد وهذيك النهار شرات لي صاحبتي واحد، ça sent trop bon الياسمين البنات. البارح ولدي دالي نص ساعة، نص ساعة منه. bon حبيباتي، نموت عليكم. demain ان شاء الله، وعايشكم عايشكم عايشكم، c'est pas un ordre ça، يعني s'il vous plaît، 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 ديروا juste des likes، يعني تعطوني courage et tout ça، وبارطاجيو les vidéos تاعي s'il vous plaît، s'il vous plaît، s'il vous plaît، s'il vous plaît، s'il vous plaît. نموت عليكم، نموت عليكم، نموت عليكم، نموت عليكم. voilà، bon merci beaucoup، bisous البنات، الدراري، ولادي، بناتي، à demain ان شاء الله، هاي تشاو.